والله العظيم ما كنت باغا ندير story، وتخيلوا معايا لقيت بزاف ديال les messages: فايزه فين غابره؟ شنو هادشي؟ ياك لاباس؟ مريضه بزاف، بس دعواتكم معايا. عرفتي تغيرات عليا حياتي، قسما بالله العلي العظيم الا غير النعاس والفياق والتعب. كنحس براسي fatiguée لواحد الدرجة بزاف بزاف بزاف. عرفتي وسط الحراره، الحرارة الحراره. ومهم بغيت نقول لكم انا فين غابره، راه ما كنخرج ما كندخل ما والو، غير النعاس. وكان الا فقت كنوض نطيب شي طويبه لايوب ونرجع في حالي. وحاجاكم اللي كليتها كنتقياها. حياتي تغيرات vraiment، كنولف على واحد الحياة جديدة عليا الصراحة الله في هاد ال période ديال الحمل. شوفوا الصراحة الله انا مني مشيت تنسول، انا انسانه كنشوف كنكتشف كنسول. منين استشرت ماما قلت لها: ماما voilà راه بزاف هادشي، راه كنحس بواحد الاحساس جديد عليا، راه ماشي والده ومعوده، وهذا انا اول ولاده ديالي. شفت راسي ماشي هي هذيك، ما بقاتش ديك فائزه اللي كانت active كتحرك هذا. قالت لي: c'est normal يا بنتي، غير هو كل واحد وكيفاش كتجي الوحم. وصافي ملي سولت ساره قالت لي راه كنت اكثر منك انا في الدراري الاخرين، وكاينين الدراري الاخرين اللي كنت نكون فيهم، كل ولاده وكيفاش. يعني هادشي جديد عليا وغريب عليا وكنكتشف ونشوف. المهم هذا جوابي لسؤالكم، راني ما غابراش ولكن راه غابره، غير دعواتكم معايا. ولكن اللي يجي احسن من اللي كاين، ثقوا بيا. غير هي اللي بغيت نقول لكم، بغيتكم نتوما تعطوني افكار شنو بغيتو نشارك معكم، اولا شنو ال challenge نبغي ندير، اولا عطوني شي افكار ديال المقالب. بغيت نقرا واحد بواحد، كتبوا لي هنايا وعاونوني بالافكار، عاونوني بزاف الحاجات. والله عقلي تستوبا. وهاد المرة بغيت ندير فيديو بشي حاجة اللي غنشوفها الاكثرية كيطالبوا منها الناس نشاركها معاهم هنايا. حب كبير لكم، شكرا، كثروا من دعواتكم ليا والله يحفظكم ليا وينجيكم. كل الحب لكم الناس اللي كيسولوا فيا حيت ما حطيتش les stories. انا طمأنتكم، انا غير في الدار وربي شهادة ليا. حب كبير لكم les amis، الله يحفظكم ليا وينجيكم.